السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ازيكم يا بريفوان؟ عاملين ايه؟ يا رب تكونوا بألف خير. النهاردة ان شاء الله هنحل مع بعض الفاينل اكزام نمبر 3 من كتاب المعاصل، وطبعا دي محافظة اسكندرية. طيب يلا بينا نشوف الأسئلة بتاعتنا عبارة عن ايه. طيب نمبر 1 complete the following. نمبر 1 the molecular formula of الكربونات جروب. رمز الكربونات CO3. CO3 المفروض نكتب كمان يعني عشان يبقى الكلام صحيح. CO3 نيجاتيف 2 الفالنس بتاعها نيجاتيف 2. طيب while the molecular formula of السلفيت SO4 وبرضه نيجاتيف 2 SO4 نيجاتيف 2. ده الموليكولار فورمولا الصيغة الجزيئية للكربونات CO3 نيجاتيف 2 والسلفيت SO4 نيجاتيف 2. طيب هنيجي بعد كده النمبر 2 رياكشن بتوين الاسيد والالكلاي. التفاعل بتوين الاسيد والالكلاي بيديني سولت اند ووتر، ملح وميه، وده سؤال امتحان. طيب بعد كده جيف ريزون، قول لي السبب. نمبر 1 litmus paper doesn't affect distilled water by distilled water. ليه الديستلد ووتر مش بتأثر على الليتمس ستريب؟ لأن حضرتك الديستلد ووتر بتبقى نيوترال افكت، تأثيرها متعادل. يعني النمبر اوف الاتش بوزيتيف اللي هي الهيدروجين ايون ايكوال للنمبر اوف الاو اتش نيجاتيف اللي هي الهيدروكسيد. يعني عندها النمبر اوف الاتش ايكوال للنمبر اوف الاو اتش، فبالتالي بقول على نيوترال، فبالتالي لا هتحول الريد ولا البلو، يبقى because distilled water is a neutral effect. طيب نمبر 2 the work done by a car is less than the work done by the truck. ليه الشغل المبذول بالكار اقل من الشغل المبذول بالتراك؟ اذا هنا انا بقارن ما بين الكار والتراك، اذا هنا الماس مختلفه، الكتله، فاللي عنده ماس اكبر فبالتالي الورك دان بيبقى اكبر. تمام، يبقى بكوز ذا ماس اوف كار، لان الماس اوف كار كتله السياره less than الماس اوف تراك، لان الماس اوف كار less than الماس اوف تراك. طيب بعد كده نمبر 3 carbon is used in the manufacture of dry cell although it is non-metal. بالرغم ان الكربون او الجرافايت نون ميتال لا فلز، الا انه بستخدمه في صناعه الدراي سيل، وده برضو سؤال امتحان، لان هو جود الكتريك كوندكتور، جود الكتريك كوندكتور موصل جيد للكهرباء. نمبر 4 ability to read and write is not a genetic trait. ليه القدرة على القراءة والكتابة ما تعتبرش ده genetic trait؟ هتقول له because it not transmitted from parent to offspring but learned لكن بنتعلمها، يبقى because it not transmitted لا تنتقل من الآباء إلى الأبناء but it learned لكن إحنا بنتعلمها. طيب choose the correct answer. number 1 potential energy of an object. البوتنشال بتعتمد على ايه؟ طيب البوتنشال بتساوي الويت ملتبلاي هايت، اذا بتعتمد على حاجتين، الويت والهايت، الوزن والارتفاع، يبقى نمبر دي. طيب each chromosome composed of two strand connected by السنترومير. كل كروموسوم عبارة عن two strand، دراعين، كل واحد اسمه الكروماتايد. الكروماتايد كونكتد متوصلين بسنترال بوينت بنقطة في النص اسمها سنترومير، يبقى دول 2 كروماتايد متصلين بالسنترومير. طيب هنيجي بعد كده، بقول لي بعد كده compare between، نقارن ما بين التايب اوف تيث نوع الاسنان اللي موجوده في الرابت والتايجر. اول حاجه نوع الاسنان اللي موجوده في الرابت بنقول عليها انسيسور يعني قواطع، هتعمل كاتنج للبلانت، تقطع النباتات، لان الرابت هيربيفورس يعني اكلات عشب. لكن في التايجر عنده شارب قناين هتعمل تيرنج، هتمزق البري الفريسه. تمام. طيب تاني حاجة الافكت اوف الكربون داي اوكسايد والافكت اوف الامونيا على الليتمس بيبر، وده سؤال برضو هيجيلك في البراكتل العملي والنظري. طيب اولا تأثير الكربون داي اوكسايد تأثير اسيدك، تأثير حامضي، اذا هيحول البلو لريد، هيحول البلو تريد، لان الكربون داي اوكسايد ثاني اكسيد الكربون اسيدك حامضي. لكن الامونيا يا جماعه الكلاي قلوي، يعني هيحول الريد تو بلو. تمام. طيب هنيجي بعد كده للساندستون والجرانايت. اولا الساندستون بنقول عليه سيدمنتري روكس يعني صخر رسوبي، صخور رسوبيه. لكن الجرانايت يا جماعه بلوتونيك اجنيوس روك، صخور ناريه جوفيه، بلوتونيك اجنيوس روك. طيب بعد كده هنقارن ما بين الايفابوريشن والكوندنسيشن. طيب من حيث ايه هنقارن؟ اول حاجه الديفينيشن التعريف. اول حاجه الايفابوريشن بنحول من ليكويد لجاز باي جيننج ثيرمال انرجي، بنحول من ليكويد لجاز يبقى ايفابوريشن.
لكن الكوندنسيشن عكسها، من جاز تو ليكويد، من جاز تو ليكويد، وكمان لو ثيرمال انرجي، بنفقد حرارة. تمام. طيب بعد كده question number 3. السؤال التالت بيقول لي بوت رول فور، صح وغلط. chemical formula of الهيدروسلفوريك acid HH2SO4. الهيدروسلفوريك اسيد اولا ده اسمه السلفوريك، لان طالما الحمض بتاعك او الاسيد فيه اكسجين، يعني هو حمض كده اكسجينيك اسيد، حمض اكسجيني لان فيه اكسجين، فبالتالي طالما عنده اكسجين ما تدلوش كلمه هيدرو، ما تدلوش كلمه هيدرو، يبقى غلط، هو اسمه سلفوريك اسيد على طول. نمبر 2. number of chromosome in human is 46 and in corn is 32. غلط برضو، لان في الكورن في الذرة 20، لكن ال 32 ده موجود في البي في النحل. تمام، هو فعلا الانسان عنده 46 لكن في الكورن الذرة 20. طيب بعد كده answer the following. هنا بقول لي a person pushed an object with a force of 40 Newton and it moved in a straight line of a displacement of 10 meters. طيب عايزة الماثماتيكال relationship، العلاقة الرياضية ما بين الفورس والورك والديسبليسمنت. انت عندك قانون بيقول ايه؟ القانون بيقول ان الورك، الشغل المبذول، هيساوي الديسبليسمنت، معذرة الازاحة في الفورس. الفورس ملتبلاي الديسبليسمنت، الفورس في الديسبليسمنت. انت اثرت بفورس كام؟ 40، يبقى شيل الفورس وحط 40. طيب واتحركت قد ايه الديسبليسمنت؟ 10، يبقى هضرب 40 ملتبلاي 10 هتبقى ايكوال كام؟ يبقى الورك، الشغل كام يا ولاد؟ 400 جول، لانه وحده قياس الورك بالجول، يبقى 400 جول. 400 جول. احنا كده كتبنا العلاقه، لان حضرتك لما تيجي في الامتحان لازم تكتب القانون، لان القانون بتاخد عليه درجه والنتيجه بتاخد عليها درجه. طيب بعد كده نمبر 2 mention the nutritional relationship. قول لي ايه انواع العلاقات الغذائيه في الحاجات اللي احنا هنقولها دي. تمام. اول حاجه ريمورا فيش stick to shark body and get its food remain without affecting the shark. عندي نوع من انواع الاسماك بتلتصق بجسم الشارك وبتقعد تاكل بقى اكلها من غير ما الشارك تتاثر، يبقى كومونساليزم، علاقه معايشه. نمبر 2 فالكون هانت مايس، طالما اصطاد المايس يبقى بريديشن، افتراس على طول. طيب question نمبر 4. السؤال الرابع بيقول ايه؟ rise a scientific term، اكتب المصطلح العلمي. mutation occur by the effect of human intervention. نوع من الميوتيشن بيحصل بتدخل الانسان، يبقى induced mutation. نمبر 2 ان اتوميك جروب، مجموعه ذريه كاري بوزيتيف تشارج. مين الاتوميك جروب؟ المجموعه الذريه الوحيده اللي شايله شحنه موجبه بوزيتيف، الامونيوم، ال NH4 اللي هي الامونيوم. طيب بعد كده وات هابن اف، ماذا يحدث لو البي اتش اوف ا كومباوند تشينج فروم 5 تو 8. لو البي اتش اتغيرت من 5 ل 8، يعني كانت اسيدك بقت الكلاي، يبقى تشينج من الاسيدك بقت الكلاي، كانت حامضي بقت الكلاي قلوي. نمبر 2 السبيد اوف اوبجكت از دبل، لو سرعه الجسم اتضاعفت while its mass remain constant. تمام. according to الكاينيتيك انرجي. اولا الكاينيتيك انرجي هو هنا الماس ثابته، يعني الكتله بتاعتي ثابته، بس السبيد هي اللي دبل يعني زادت للضعف، فبالتالي الكاينيتيك انرجي increase to 4 times، هتزيد للاربع امثال. نمبر 3 لايمستون subject to heat and pressure. لما اللايمستون يا جماعه بيتعرض لضغط وحراره، هو اولا سيدمنتري، صخر رسوبي. اللايمستون الحجر الجيري ده صخر رسوبي. تمام. لما بيتعرض لضغط وحراره بيتحول لميتامورفيك، صخر متحول بنقول عليه الماربل، يبقى اللايمستون بيتحول للماربل، اللايمستون بيتحول للماربل، ماربل لا. طيب نمبر 4 water surface on earth are subject to heat of the sun. لو عرضنا الووتر سيرفاس، سطح الميه، للهيت اوف ذا sun، يحصل لها evaporation، هتبدا تتبخر وتتحول من الليكويد للجاز.